عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم كوثر. اليوم جبت لكم أكلة الروز بالطرشي، وللمكونات تاعها نستعملوا فيها طل روز نفوروه في الماء والملح ونصفوه ونديروا شوية زبدة. كيلو تاع طرشي وقليها في المقله، نقطعيها رقيقه وقليها في المقله بشويه تاع ملح وكي طيب طفي عليها وخليها تبرد. نستعملوا ريتله تاع ماء. اما بالنسبه لاصوص نديروا فيها حبه بصل صغيره، 4 سنينات ثوم، 4 حبات طماطيش تاع حب، 2 مغارف تاع طماطيش مصبره، مورسو تاع دجاج، حرور شويه، حرور شويه قرايص وشويه كركم وشويه زيت باه تقلي لاصوص تاعك، وندوها للفرن تاعنا تتقلى. ولاصوص تاعنا راهي تتقلى مليح ونحركوها. وبالنسبه للخضره اللي ذكرتها لازم تكون مسكرجه، وزيدي عليها الرند يطلق مذاق خاص في لاصوص. نقلوها ونزيدوا لها الماء. ونغطوها، وكي نشوفوها طابت وخضرت شويه نطفوا عليها. بعد ما طابت لاصوص تاعنا نروحوا للروز نقسموه بين زوج. الطبقه الاولى نديرو النص الاول هكا، نديرو في الطاجين، والطاجين لازم تدهنيه بالزبده باش ديري الروز ويتجمر على نار خفيفه ما يلصقلكش. هاي الطبقه الاولى نزيدو شويه ونديرو الطرشي تاعنا. ونديرو لاصوص من الفوق. وبالنسبه للمرسو تاع الدجاج اللي درنا في لاصوص نفتوه هكا، نقطعو مرصوات ونديرو لاصوص فوق الطرشي. نديرو الطبقه الزوجه تاعنا. نحاولوا نسقموه بين الاطراف هكا، ونديرو لاصوص تاعنا. ونمشوها كامل مع الحواشي وفي الوسط. ما تنساوش الحواشي. ونديرو الروز تاعنا يتجمر على نار خفيفه لمده 10 دقائق ربع ساعه. 10 دقائق ربع ساعه ما تفوتيش، وطفيو النار خفيفه بزاف. بعد ما طاب الروز تاعنا وتجمر نروحوا لصحن التقديم. نشوفوا مع بعض كيف يخرج الروز.
ها هو الروز لكم. ما تنسوش ان شاء الله تنال هذه الوصفه، تنال اعجابكم وتجربوها، وما تنسوش الاشتراكات. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.